يا شباب هدول لهم من الصبح بيشتغلوا، واكيد هدول بحاجة مصاري. شباب شباب، شو بدك؟ مرحبا. اول شيء يا اهلا. انا شفتكم من الصبح عم تشتغلوا بهي السيارة، وبعرف انه انتم شغيلة بتاخذوا يومية، يعني انا حابب اهديكم مبلغ واللي هو 100 دولار. 100 دولار؟ ال 100 دولار بتردها على جوعتك، وخذ هاي كمان. اعطيه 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 بخشيش. خذ خذ هدول كمان. 500 دولار. احنا ما حد عبر فوقنا. السؤال، انتم شو بتشتغلوا؟ مكسني يعني مكسي انا ميكانسياني. وبتطلعوا هالقد مصاري؟ لك انا اذا ركبت رادياتير ودولاب بعيش شهر. فك العن. بشرفكم شغلوني معكم، شغلوني معكم. نزيل غير زيت على السريع، خليه يغير زيت. ولك انت شو عم بتساوي؟ مو انت قلت لي غير زيت؟ لك انا قلت لك قلت لك عبي زيت، بس مو محل الرادياتير. شو هذا؟